اللهم ادفع عنا أسباب سخطك وعقابك يا حي يا قيوم، اللهم اجعلنا في عين عنايتك وقلب رعايتك، احفظنا بحفظك واكلأنا بكلئك واحرسنا بعينك التي لا تنام. اللهم إنا نجعل أنفسنا وأهلينا وأزواجنا وذرياتنا والمسلمين والمسلمات في كنفك وفي رعايتك، ونستودعك ديننا وأمننا وإيماننا وصحتنا وعافيتنا، أنت خير الحافظ وأنت أرحم الراحمين. يا رب يا رب اغفر لنا الزلات، وتحمل عنا التبعات، وقنا الآفات والهلكات. يا من يجير ولا يجار عليه، يا من لا ملجأ منه إلا إليه، يا ذا المن ولا يمن عليه، ندعوك لذنب لا يغفره سواك، ولكرب لا يكشفه سواك، جئناك نادمين معترفين. إلهنا اغفر لنا كل ذنب يباعدنا عن رحمتك، ويحل بنا نقمتك، ويحرمنا كرامتك، ويسلبنا نعمتك. يا من هو فوق عباده قاهر، يا من هو مطلع علينا وناظر، يا عالما بالسرائر والضمائر، عبيدك ببابك نستنزل رحمتك، ونستدفع عذابك، ونستعطف جميل عطائك ورجائك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. اللهم اغفر خطأنا وعمدنا وهزلنا وجدنا وكل ذلك عندنا. اللهم هدنا إليك، اللهم عدنا إليك، اللهم إنا نستغفرك فارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا الشدة واللأواء، اللهم لذنا بك، اللهم عذنا بك، اللهم التجأنا إليك، اللهم علقنا عريض الآمال عليك. أنت الحي الذي لا يموت والقيوم الذي لا ينام، جل ثناؤك وعظم سلطانك وتبارك اسمك وتعالى جدك. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي،